وبعد. مربى باذنجان. يا اخي وين اكو مربى باذنجان؟ هذا مكتوب مربى باذنجان وعليه مرسوم. بنيه مسويه هالشكل لو شنو؟ لا، مرسوم عليه باذنجان، بس باذنجان. ماكو خويا ماكو. هاي زوجتك منين جاي تجيب هاي الاشياء؟ ما تقول لي شنو اسمه زين؟ ما ادري شو اسمه. الله يخليك، ماكو، حتى لو خبرناها ما تفيدنا. هسه مثل قبل شوية من خبرناها على مود هذا الفلفل، قالت لي علبة الفلفل مرسوم عليها فلفل، اكيد يرسمون عليها، العاد شو يرسمون عليها؟ موطه؟ اكيد يرسمون عليها فلفل. وبعد. رايده طرشي رقي. شنو؟ طرشي رقي، يعني رقيه محطوطة بالخل مخلله وهي كملتها. اخوي اخوي، هاي مرتك مسختها مسختها اخوي وجاي تعجزني. وين اكو؟ المهم. ما روح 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 حاسب على ذنه. ها. ها، وبعدين نكمل المسواق. ها، حاسب على ذن. زين، لحظه. ها. عندكم كليه؟ شنو؟ كليه بني ادم، هاي كليه.